شنو احوالكم؟ فشلومة والمصباح السحري. ورحمة بويا غريبة، لا على البال ولا على الخاطر. فشلومة والمصباح السحري. هذا اللي صار في الحلقة اللي فاتت. لا لا، ها ماني جينا نزو نصبت او نعرف كل شيء، وما ظهر لي كان باش تعرس في العيد باهي ولا تقريبا انا هو اللي باش نعرس قبلك. وسامحني ما استدعيتكش خاطر عملت خطبة عائلية familiale كما يقولوها. تقول لي عاد ان شاء الله كل شيء بالبركة، ماني خطبت ازدهار ولبست خاتم وحنش ذهب. ازدهار ازدهار. الاولاد تو باهي هكا في بالي شديت سي باديس بالكمشة، وانا متأكد اللي هو عمل العملة في سندة صير فازة تقلب الموازين الكل. طلع سي باديس في باله بالحكاية كاملة وصدمني وطلع خطب ازدهار. يا باديس ثبت اللي انت تحكي على ازدهار. ها ازدهار، نعم اللي كنت انت باش تاخوها. والله لا تحشم ولا تحيي. يلا غالب مكتوب. باهي قل لي كيفاش في بالك انت بحكاية المارد؟ تتعود حد عقلك انت يا فشلومة. يا دي ما كي طردتني انت من القهوة قلت لي ماش تساعدني تقعد لي بحذية لهنا، وانا وقتها فهمت اللي الحكاية فيها ان يا اخي رصات لي وليت نجي للقهوة ونتخبى في التواليت حتى لين شفت المارد وسمعت الحكاية كاملة. يا والله حوال. واسمع اسمع نفهمك حاجة، ريت كان انت تقول لي انا صدمت على سندة والله نفضح كل شيء. يا ودي صلي على النبي يهديك. ايكا وتواي باش يخليك انا bye bye. يا بدي سيجا تيجا. على خير على خير. وقيل مشيت فيها هيك وعاد يا الاولاد، وفي بالي مشيت شديت بديس بالكمشه وباش نعمل فيه عمله ولا نطلب له الشرطة. يا اخي السيد طلع في باله بحكاية المارد وسمع الكلام اللي نحكيه انا وياه الكل، والاقوى من هكا مشى خطب ازدهار وقال لي كان تقول اللي انا صدمت على سنده نقول حتى انا حكاية المارد ونفضحك انت وياه. والله ما نطلبها. هي اتفضل ايش تحب؟ يا اخي normal انت في مخك، انا عامل المستحيل على خاطرك كنت تمشي تاخذ بديس، ذاقت بيك الدنيا. يا فشلو ما اسمعني، راك ولا لك فاهم؟ لا فاهم كل شيء وعلى غير تو زايد انا هو اللي غلط واخترتك انت باش نكمل معك حياتي، انا الغلط نستاهل على خيري. هيك وعاد يا الاولاد، بعد عزي ودليلي مع كيم كرداشيان نقوم نقصة معه ونخرج مع ازدهار، وازدهار تخليني وشكون تاخو بديس. يا مارد نحي دبشك. اهلا اهلا بسي فشلومة. يا مارد راني مشيت كل شيء مشى زاده. في بالي بيك امورك تعبة ياسر. يا مارد هيك بديس طلع قليل اصل، لا يزي صدم على سنده وزيد مشى خطب ازدهار، تو معقول هذاك؟ عادي ياسر، السيد هذاك تستنى منه كل شيء. لا يا ولدي لا من هكا طلع في باله بحكاية انا وياك وفي باله بحكاية المصباح، والصباح حكايتنا من الاول للاخر. وشنية المشكلة؟ عوض تاخذ الفلوس الكل وحدك، اقسمهم انت وياه. نعم فيش قام نقسم انا وياه، ورثة ولا حرثة هي؟ لا نرفض المارد. انفدلك عليك، انت تحب بديس ينسى كل شيء. اي نحب وينسى كل شيء وينسى حكايتك انت وينسى حكاية سندة. يا ودي نحبه يختفي، عندك الحل؟ اي عندي الحل. اي الحمد لله، قل لي ما لا قل لي يا مارد راني ساي والله بوجيت. باش بديس ينسى كل شيء لازمك. اهلا ولاد شنو احوالكم؟ فشلومة والمصباح السحري. ورحمة بويا غريبة لا على البال ولا على الخاطر. فشلومة والمصباح السحري.